لو انت جيمر ومن عشاق الكلاسيكيات، فالنهارده هنتكلم عن سلسلة من ألعاب بدأت سنة 1988 واستمرت معانا لحد النهارده 2025، وهي نينجا جايدن. اللعبة اللي جت علينا السنة دي بجرافيك رهيب وجيم بلاي خرافي. علشان اديك التفاصيل كلها لازم تيجي معايا المراجعة. الأول اعمل لايك وشير. معاك منتصر من جيمز ارك، ويلا بينا نبتدي. قبل اي حاجة لازم تعرف ان ده اول جزء تحت اسم الناشر الجديد وهو مايكروسوفت ستوديو، واللعبة كانت طول عمرها تحت ايد ناشر واحد وهي شركة كوي تكمو، ولكنها من صناعة نفس المطورين وهم نينجا تيم، وده اللي خلى اللعبة تحافظ على جوهرها القديم في الجزء الجديد. الجزء الرابع من نينجا جايدن قصته بتكمل الجزء الثالث من السلسلة، ولكن ببطل جديد وهو ياكومو اللي بيحارب اشرار التنين الاسود اللي رجع ونشر شره في طوكيو في المستقبل، اللي مش بعيد قوي ولكن بعيد عن القصه. اللعبه فيها كميه هايبره واكشن مش طبيعيين، ورغم ان دي عاده كل العاب الهاك اند سلاش، ولكن نينجا جايدن 4 قدمته بشكل جميل ومختلف. يعني مثلا اللعبه سريعه جدا وفيها كم مهول من الدمويه والفينيشنج في قتل الاعداء، غير طبعا باركور النينجا اللي احنا متعودين عليه. ويمكن تطوير الجرافيك المهول عن الاجزاء القديمه هو اللي مخلي جوده الجيم بلاي عاليه، وده طبعا غير البوس فايتنج الجميل جدا اللي موجود ومتصمم بشكل ممتاز. ولكن من ضمن العيوب البسيطه جدا بالنسبه لي ان المطورين في بعض المراحل كسلوا شويه، فكان في تكرار في الاماكن وكان في تكرار في الفايتس في الشبات. وقبل ما اختم حابب اقول نقطتين مهمين جدا عن اللعبه. الاولى ان المطورين عملوا لقطه ذكيه جدا باضافه مود في اللعبه اسمه هيرو مود، وده اللي بيخليك لو ما لعبتش اللعبه دي قبل كده او مش حابب صعوبتها انك تبقى خارق للطبيعه ومفيش حاجه بتاثر فيك. فاكرين الشفره اللي كنا بنعملها في العاب زمان، الشيتس؟ هي حاجه زيها كده بالظبط. تاني نقطه وهي ان انت لو من مشتركين الجيم باس، فاللعبه دي نازله من اول يوم على خدمه الجيم باس. ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب، واشوفك في فيديوهات تانية كتير. سلام.